السلام عليكم البنات. في هذا الفيديو هذا بغيت نشارك معكم بعض المشتريات ديالي اللي شريت واللي ما كتعداش يعني الثمن ديالها كيف ما شفتوا في العنوان ديال الفيديو 5 دراهم. اول حاجة غنبدا بها هي هاد اللوحة هذه، راهم تيجيو زوينين في الديكور. هذه ب5 دراهم، فيها هنا منين تتعلقيها في الحيط لما تعلقيها، وفيها اشكال والوان كثيرة. ثاني حاجة هي هاد القراعي، هادو قراعي ديال الثلاجة، حتى هما 5 دراهم، يعني كيتسدوا مزيان ما تيتحلوش، تيتسدوا مزيان. ممكن ديروا فيهم الماء، العصير، الحليب، اي حاجة، وديروهم في الثلاجة. وكيف ما كنعرفوا ان الزجاج راه مزيان، حتى هما الثمن ديالهم 5 دراهم، يعني ماشي شي ثمن غالي، والشكل ديالهم زوين. ثاني حاجة خديت هاد المج، حتى هو 5 دراهم، وهذا حتى هو 5 دراهم. بما انني من عشاق القهوة، كنبغي نشرب القهوة بزاف، يعني ما كنحتاج هاد les mugs هادو باش نشرب فيهم، كنبغي نبدل كل مرة، تنبغي نشرب في كاس في شكل. خديت هاد les porte-monnaie بزيطمات، هادو حتى هما 5 دراهم الواحد. يعني اثمنه راه يعني بالمقارنة مع يعني الاستفادة اللي غتستافدي من هاد الاشياء، يعني اثمنه بسيطة بزاف، ماشي شي حاجة كثيرة. خديت هاد جوج تلوينات، خديت هادي ديال اللي تنقطعوا بها البيتزا، حتى هي 5 دراهم، الشكل ديالها زوين، يعني ممكن تعلقيها. خديت هادي اللي تحكي فيها يعني الثومه، البوزه، اي حاجة، يعني شي حاجة صغيرة بغيتي تحكيها فيها بالزربه تحكيها فيها. هادي خديتها ب3 دراهم، كتسد مزيان زوينة. خديت هادي ديال البيديكور، المبرد اللي كنحكو فيه رجلينا، زوينة حرشه، التشكيل ديالها زوين. هذه خديتها ب2 دراهم. خديت هادو باندات صغيورين ديال الشعر، هادو تا هما خديتهم ب2 دراهم، هاد ال paquet ب2 دراهم. بالنسبة للتنظيم، خديت هاد المنظمات، هاد les pots هادو كيف ما كيبانوا لكم موجودين في الوان كثيرة وكبار، تيهزوا يعني بغيتي ديري فيهم اي حاجة كيف ما كانت، يعني راهم كبار وزوينين. هادو خديتهم حتى هما ب5 دراهم. خديت هادو حتى هما للتنظيم، هادو حتى هما 5 دراهم، خديت جوج. احسن حاجة عجبتني في هاد المشتريات اللي زوينة بزاف، ال coup de cœur اللي خديت هما هادو، ها هما هاد les stands هادو، خديت جوج. انا غادي نحلها. هادو حتى هما خديتهم 5 دراهم، يعني ثمنهم بسيط بزاف ومفيدين. هادو زوينين، يعني من لقيتهم صافي ما بالضروري ناخذهم، يعني الثمن رخيص بزاف، ممكن تستعمليهم بزاف الاشياء. الكوزينه، في الحمام، فين ما بغيتي. 5 دراهم في جوج. انا غادي نستعملهم في الحمام، غنستعمل وحده في الحمام وغنستعمل وحده في الكوزينة. هادو هما المشتريات ديالي ديال اليوم. كنتمنى يكونوا يعني استفدتوا منهم وعجبوكم، وما تنساوش تابوناو وديروا j'aime la vidéo.